السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي وعزيزاتي، رجعت لكم حلقة جديدة أكلة طيبة جيدة عالمية ممتازة بتكون تعجبكم تدعوا لي. هي عبارة عن عجة بطاطا تورتيا إسبانية. أنا هعدلها على الطراز الشرق الأوسط. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى على النبي. 4 بطاطات سلقتهم، وبعدين بعد ما سلقتهم قشرتهم وفعوستهم هرستهم. نص كاسة فطر. عندي صدر دجاج سلقته كمان وقطعته شرحات صغيرة. عندي بصلة لبصلتين قطعتهم شرحات صغيرة. وعندي 4 بيضات. بالإضافة إلى ذلك بدي فلفل وملح وزيت زيتون. هي خلصت. هلا بنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بمعلقتين 3 زيت زيتون بنقلي البصلات لحتى يستووا. بعدين بنحط الفطر، وقت يستووا بنحط الدجاجات. بعدين بنحط البطاطات بنقلبهم مع بعضهم شي 5 دقايق. بخلط البيضات، بستنى البطاطا لتبرد، بنحط لهم ملح وفلفل. هلا بنخلط البيضات مع البطاطا اللي بردت. هلا بنحمي مقلاية وفيها زيت، بنخليها 5 دقايق على الوش حتى تتأمر شوي، بنسفلها. بعدين بنقلبها على مقلاية ثانية. يبين معكم إذا استوت إنه تسحلوا هيك المقلاية بتسحل لحالها. هي هلا ساعتها ما عم تسحل، شوي ثاني بدها معناتها. هلا بخيت مقلاية ثانية بزيت. هلا بحط عليها لهي وبقلبها إن شاء الله. بقول بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا شي 5 دقايق على الوش الثاني. شايفين ما أحلاها؟ ريحة بتاخذ وطعمة حلوة. خففنا تحت النار شوي، بنقلبها فوق تحت حتى كلها تستوي منيح. قلبناها على صحن ممتاز حلو. هي العجة البطاطا أو السبانيش تورتيا. هلا بنقسمها مثل تقسيمات البيتزا، بنحطها بصحن للتقديم. إن شاء الله تعجبكم، تدعونا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.